صباح الفل على كل واحد صاحي. هو اللايف ده بدري، انا دلوقتي الساعة 8:10، بس انا قلت اطلع اصبع على اخواتي الناس اللي صاحية. وانا الحمد لله اشكر الاستاذ هاني شاكر واعضاء المجلس. الحمد لله ان امبارح اخدت براءة، هم تنزلونا على القضية الحمد لله. وشكر جامد أوي للأستاذ هاني شاكر وأعضاء المجلس اللي هم اتنازلوني على القضية. والحمد لله اللي أنا طلعت منها بالسلامة. بس أنا كنت طالع أقول الكلمتين دول، وفي كلمتين تانيين كده ما كنتش متوقع من ناس أكلت معاها عيش وملح كنا بنقعدوا مع بعض اكتر ما كنا بنقعدوا في بيوتنا. ما رفعتش حتى سماعة التليفون وسألت عليا. يعني عادي. انا اولا انا ما سبتش اي حد، اذا كان في فرحة او في ضيقة ما سبتش اي حد. وقفت مع كل اخواتي، وقفت مع كل اصحابي في الحزن قبل الفرح. بس دي حاجة علمتني الصاحب الأخ من صاحب الشغل وصاحب المادة. بس في ناس كتير وقفت معاهم برقبتي كانت ممكن تضيع بسببهم، بس كنت بقول يلا مش مهم، احنا اخوات. ناس مني وما كنتش متوقع من الرابع المستحيل اللي هم ما يسألوش عليا. يعني كان من الرابع المستحيل اللي انا مش متوقع منهم دول بالذات، اللي هم محدش يسأل عليا. بس الحمد لله برضو ليا اخواتي جولي وقفوا معايا لحد ما روحت بيتي. الناس دي شباشبهم وجسامهم فوق دماغي طبعا. كل واحد قدرني وجالي في ضيقتي ووقف جنبي، حتى لو بالكد انا اشيل جزمته فوق دماغي. اما اللي اخد اللي هو ما يتصلش بيا حتى يسأل يقول لي انت عملت ايه بالعوانطة، مش محتاج سؤالك، مش محتاج منك اي شيء، وكل اللي انا عملته كان عند ربنا، مش عندك يا عبد. والحمد لله اللي هي جت على قد كده، والحمد لله اللي انا خرجت وطلعت بالسلامة. واشكر كل اخواتي. انا جيت اصب عليكم وحابب بقى اسمعكم الشغل الجديد. يعني هنسمعكم كده حاجة على الصبح، حاجة انا وعمر كمال. حبيبي اخويا حبيبي، زي ما انتوا سمعتوا كده الناس بتقول لي الحمد لله على السلامه وانا ماشي. دي فرحه انا طبعا مش هقدر ان انا انساها خالص، وعاوز اسمعكم بقى.